راعية تحبني؟ تحبني راعية ولا لا؟ تحبني؟ تحبني؟ تحبني ولا لا؟ صارحني يا أخي، صارحني صارحني صارحني، تحبني ولا لا؟ ايوه ولا ايوه لا ايوه ولا لا؟ ايوه راعية، ايوه ولا لا؟ كثير كثير. يعني متأكد انك تحبني؟ كلام نهائي راعي، راعي راعي، كلام نهائي. ما يتغير مع الوقت، يتغير ولا لا؟ ما يتغير.